ها عيني، ليش تضرب السيطرة؟ والله خالي ما ضربت السيطرة أنا. بلا ضرب السيطرة. لا والله ما ضربت السيطرة ابو. ضرب السيطرة اقول لك. والله حرام. انا انت منين؟ من مريوة، أنا من هالحديث ربعي. حديث ربعك؟ اي والله. على راسي. انت شنو انت والي؟ شنو انت؟ انت شنو؟ ابو شاكر، اني مواطن مثلكم. على شنو السيطرة؟ هي شنو؟ ليش تضرب السيطرة؟ والله يا اخوي. بس بسكاتك. امسكات السيارة. اسعى بس، انا طلعت من هنا. ايه. وجاني من هنا رولز هاي. ايه. طلعت من هنا. ايه. اقف اقف اقف، على شنو؟ وهذا نظام هذا؟ نظام، ليش تضرب السيطرة انت؟ والله ما ضارب سيطرة اني. بلا ضرب السيطرة. تمسكات السيارة. والله ممكن خلاص يا قاضي. مو تمسكات السيارة على السريع. هي خذ هويته، خذ هويته. تمسكات السيارة. بالبيت خلاتن. ما انا دحيت انا. في علامة. هسه اعطيك العلامة، بس هم حدا كبوا يا حياتي. مشكلتك. والله حياتي دحان على باب الله دحين. وطرف السيارة. والله انا فقير على باب الله. ما اقف غير طرف السيارة. والله فقير توي حتى ابو المحل تو والله انطاني نفسه بلاش. انت ليش تضرب على باب الله. السيطرات؟ ليش تضرب السيطرات؟ ما نحترم والله السيطرات. انا ما احترمهم انا. هذا رفيجي شو اسمه من ربعي الحديثة شو اسمه. نغيب عماد. نغيم عماد. ايه. ابو وليد. إيه. على راسي هذا. إيه. هذا رفيجي من قديم وفقير انا على باب الله، والله فقير على يا ناس. اني ما ادري ما ادري اشكالية تعود هنا ياخذوا مني حاجة. ليش ما عندك نظام السيطرات؟ والله عندي نظام، بس شنو فكر. سيارتك. ها؟ فكر ما عندي شوية. ها. شلون جاك هو؟ جاني انا من دحقت هيجي امشي طاوع على السافر يوقفون بي وهيك طلعت من هنا. هسه. وكان يجيني من هنا، قلت له على كيف، قال صيح علي على كيف وازرق هيك وضرب شاملك مال سيارتي، وقلت له تعال خسوتي وحضر علي وضربني شم جيار. ما تقول له والله انا مدري. ما حق يضربك والله. والله ما حق يضربني. انت الملاوي شلون يضربك؟ والله انا قلت له والله لو ربع اهل حديثه هنا شو اسمه. نغيب. نقيب عماد ابو وليد خليه فسخك تفسخ. ايه. انت قلت له. اي قلت بس له. ورا ما اشتلك. اي ورا ما اجتني، بس شو اسمه الاخر شو اسمه شو اسمه حاتم العدنان، حاتم لو يقفه يعني ها باطل يفسخ تفسخ والله العظيم. انت ما قلت له، قلت لهم بيجون بسيطة. قلت له بسيطة اضم لك اياها، لازم شهر. لازم يجون ربعي ما ظليت. يعني بعد ما اشتلك انت قلت له قبل ما اشتلك. والله دخفتني بس مو. والله.